اخوان، السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في هذا فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على واحد ال pièce اللي هي هادي. كاين اللي كيسميها mano de starter، وكاين اللي كيسميها capteur ديال الريح، كل واحد شنو كيسميها. وهي التسمية الحقيقية ديالها هي mano de starter. هذا الموديل هذا هو الموديل الجديد. الموديل الجديد تيكون بلاستيك، يكون plastique dur، يعني بلاستيك قاصح. والموديلات القدام تيكونوا حديد، تيكون ثقيل. هذا راه خفيف، تيكون ثقيل. la marque المزيانه هي هادي، Magneti Marelli. يعني لقيتو بحال هاد la marque هادي غادي تاخدوها. هاد ال mano de starter شنو فيه؟ كاين هنا واحد la fiche كاينه لداخل وموتور. هاد الموتور شنو كيدير؟ ملي كدور انت ال contact الطوموبيله واقفه، normalement هو تيرجع للور، تيهبط لتحت، تيهبط حتى لتحت، باش هاد البلاصة هادي كتحل على الريح، باش كيدخل الريح للبابيو والطوموبيله كدير en marche وهي واقفة في بلاصتها. يعني اللي عنده المشكل ديال ان الطوموبيله ما كديرش en marche وهي واقفه، حتى كيقيس l'accélérateur برجليه عاد ك démarrer، وكيحيد رجليه على l'accélérateur كتسكت، راه هذا هو اللي كيدير هذا المشكل. هذا المشكل راه كان عندي تقريبا عام هو عندي، ويلاه كتاب وجبدتو وحيدتو. كان واحد الصديق كان عنده نفس المشكل وبدل، صراحة بدل شحال من حاجة، بدل البابيون، بدل les injecteurs، بدل داك ال capteur اللي تيكون في الشاكمه. هذا ما بدلوش، هذا ال capteur هذا ما تبدلش، خسر عليها تقريبا شي 3000 درهم باش بدلو. هذا بالنسبة للثمن ديالو تقدروا تلقاوه بادي من 200 درهم حتى 350 درهم. بالنسبة للجديد ما غاديش تلقاوه في الجديد، غتلقاوه في ال bonne occasion. غير هو الواحد اللي غيبغي يشريه من الاحسن انه يدي الطوموبيل ويحاول يسيي بها تما. وحاجه اخرى، هذا راه ماشي غادي الا تبلوكا لك القدام. دابا هذا مبلوكي القدام، دابا normalement راه راجع اللور، ولكن ما راجعش كامل، خاصو يرجع حتى لهنا حتى لتحت، كيبقى هنا مبلوكي. وملي كيخرج كيطلع حتى الفوق كامل، وهذا الراس كيتحيد من بلاصتو كيطير، وفي الرجعة كيرجع حد لهنا. هو normalement خصو يهبط حتى لتحت، كيهبط حتى لتحت، كيخلي شوية ديال الريح تيدخل وتيعاود يرجع بحال هكا. هذا الموتور ديالو عياليه، كاين ال fiche وكاين الموتور، هاد جوج حوايج هما اللي فيه. بالنسبة la fiche ديالو مزيانه. باش كنعرف واش la fiche ديالو مزيانه ولا لا، كنجيب جهاز بحال هذا، ها هو، كنديرو على ال on، كنقيس بال on هنايا كما كتشوفوا. كنجيب هاد النحاسات اللي عندي هنا، كنختار منهم جوج، فين ما درت هادو ماشي مشكل. المهم تنختار جوج بحال هكا، تندير واحد هنايا وواحد هنايا، وكنشوف القراءة اللي غتعطيني. هنا كيف ما كتشوفوا 51.2، هي خصها تكون ما بين 40 وما بين 60، هاد جوج نحاسات الاولين. وكنمشي كنعبر عاوتاني جوج نحاسات ثانيين، وما راه صعيب شوية باش تعبرهم. كما كتشوفوا 51.4. هادشي كيعني ان هذا ال fiche ديالو مزيان، خدام مزيان. ال défaut عنده défaut mécanique ديال الموتور هو اللي كيدير ال défaut. وكاين حاجة اخرى عاوتاني، الا مشى حتى تبلوكا ليك اللور بحال هكا، تبلوكا هنا ما تيطلعش، بقى مبلوكي هنايا، راه الطوموبيله غتبقى كتكسيري بوحديتها، غير ك démarrer كتحس بحال الموتور باغي يتفرقع، يعني الطوموبيل كتبقى مكسيريه بوحديتها. هذا هو ال défaut اللي كيدير. انا المشكل اللي كان عندي هو انه كيبقى مبلوكي القدام، الطوموبيله ما كديماريش وهي واقفة في بلاصتها. المهم بشوية ديال التجارب وداك الشيء قدرت نديبانيها. باش كنديبانيها كنجر ليها شوية الكابلي ديال l'accélérateur باش البابيو تحل غير واحد شوية ويدخل شوية ديال الريح، ماشي لدرجة انها تبقى مكسيريه بوحديتها، لا كتشد la rentrée ديالها بهاد الطريقة هادي اللي درت ليها حتى بدلتو. خديت واحد مستعمل. والمستعمل ملي كتركبو راه غادي تبان لك الطوموبيله في الاول كتقطر عاد بحال كتبغي تسكت، داكشي راه عادي، حيت الطوموبيلات سيينا injection فيها واحد الكمبيوتر، داك الكمبيوتر كيبقى بحال كيعاود القراية من الاول باش كي adapter لك هذا مع الطوموبيل. هذه غير واحد التجربة بغيت ن partager ها معكم على هذا ال mano ديال starter، بغيت ن partager ها معكم. بالنسبة لهادشي ديال تعبرو ولا هادشي ديال كيفاش انك تجبد هاد المشكل هذا بالضبط، هذا هو اللي داير المشكل، راه ماشي نقول لكم راه صعيب، راه اي واحد يقدر يدير. انا هذا راه ماشي حرفتي وماشي خدمتي هادي، هادشي غير تعلم وصافي. الانسان اللي عنده شوية ديال الصبر وباغي يتعلم راه غادي يتعلم على هادشي دغيا. باش تجبد المشكل بالضبط فين كاين راه ماشي ساهل، راه غتمشي عند شحال من واحد وغيبدل لك شحال من pièce، مع احتراماتي للحريفيين، الناس الحريفيين ديال بصح اللي كيعرفوا يجبدوا لك المشكل. كاينين شي وحدين الله يهديهم راه غير راه يقدر يزرفك في شحال من pièce، وفي الاخر تقدر تلقى غير شي خيط ملاقي في شي بلاصة ولا ويدير لك المشكل في الطوموبيل. هادشي اللي كان الخوت، اللي استافد يخلي j'aime، partager، واللي خاصها شي حاجة بالنسبة لل pièces ديال الطوموبيلات يكتبها في commentaire، كانت شي حاجة نتواصل معكم، كان شي واحد عنده شي pièce وشاف شي واحد في commentaire باغيها يتواصل معاه. هادشي اللي كاين الخوت، وتهلاو.